الآن حرر نفسك من القلق، واعتقد أن ما يجب أن يكون سيكون. هكذا يجب أن نواجه التوتر الذي تصنفه منظمة الصحة العالمية بأنه أكبر مخاطر القرن ال21، والسبب للعديد من الأمراض منها الأزمات القلبية والتي تعتبر السبب الأول للوفاة على مستوى العالم. كما يمكن للتوتر أن يسبب البدانة والشد العضلي وإضعاف جهاز المناعة الذي نحن بأمس الحاجة إليه لمواجهة كورونا، هذا الفيروس الذي سبب إزعاجا بسبب الحجر وتوترا لتداعياته الاقتصادية. لكن يمكن قلب المعادلة، فكثيرا من الدراسات تشير إلى إمكانية عكس هذه الاستجابة السلبية إلى استجابة إيجابية. لا شيء يستحق أن تغضب أو تتوتر بسببه، ببساطة لأن ذلك قد يجلب لك مزيدا من التعب وأحيانا الأمراض، وكن أقرب لاحتراف الابتعاد عن القلق. العالم كله مر بظروف قاسية خلال العامين الماضيين، وكان محور التغيير الأساسي فيه هو كورونا. هنا في بريطانيا حذر طبيبان شهيران من أن ما يصل ل 300 ألف شخص يواجهون أمراضاً مرتبطة بالقلب سببها اضطراب الإجهاد فقط بسبب الجائحة. في ألمانيا دراسة حديثة أظهرت أن ربع الألمان يشعرون بالتوتر الدائم بسبب كورونا، لا سيما العائلات التي لديها أطفال مقارنة بغيرهم. كان يجب أن نطلعكم على هذه الأخبار كي تدركوا خطر هذا الشعور، لكن ننتقل بكم إلى الجانب الإيجابي. خبراء الصحة يؤكدون أنه يمكن قلب المعادلة، وإن اضطررت لأن تشعر بقلق فاجعله بناءً، فأنت المتحكم بتوجيهه. فمثلاً إن كانت أرقام الإصابات بالفيروس تزعجك فلا تتابعها، ولكن في نفس الوقت عليك الالتزام بالإجراءات الصحية المناسبة. وبحسب الدراسات فإن التزامك دائماً بتفكير إيجابي سيجلب لك مهارة التفاؤل. وأعود إليكم لنتعلم سوياً هذه المهارات في صباح العربية. من لندن أحمد العناني. وللمزيد تنضم إلينا في الاستوديو أمل عمر الحامد، الاختصاصية النفسية. أهلا بك سيدة أمل، نورتينا في استوديو صباح العربية. طيب، بحسب أحدث دراسات الطبية لم يعد التدخين هو السبب الرئيسي لأمراض القلب والذبحة الصدرية، بل وصف التوتر بأنه مرض العصر، وذلك لإنتاجه الكورتيزول المؤثر على كافة أعضاء الجسم. ما السبب أولاً في ارتفاع التوتر، وكيف يمكن التكيف مع هذا المرض العصري؟ السبب هو التراكمات اليومية، تراكمات ضغط الحياة، تراكمات العمل، عدم التنفيذ الانفعالي، عدم أنه أنا ما عندي مجموعة أصدقاء مقربة، أنه أنا أراكم مشاكلي مع نفسي ولا أفرغها مع حتى على ورقة عن طريق الكتابة العلاجية، أنه أنا أكون منعزل مع نفسي، أنه أنا ما يكون صديق مقرب، أنه أنا أحيانا أشوف المشكلة هذه it's nothing، بس أحيانا مع الوقت حيكون في الجسم شيء اسمه الألم النفسي، حيتراكم، الجسم حيتعود عليه، حيصير يتحول إلى ألم وبالتالي إلى مرض، بالتالي حيكون أشد يعني فتكا بالإنسان من التدخين. طبعا سيدة أمل، فقط لنفهم أولا، هل التوتر هو نمط حياة يختاره الإنسان طوعا؟ ده هو ليس نمط حياة، هو شعور داخلي عن طريق القلق. قد يتحول لنمط حياة إذا كان يعيش معه الإنسان، إذا يصبح توتر مزمن. إذا الإنسان برمج عقله اللاواعي إنه هذا التوتر هو توتر حميد. أنا مثلا الآن عندي مثلا صباح العربية مثلا، فأنا طول الوقت متوترة توتر إيجابي، إنه أنا لازم أكون مقدمة الفقرة بأفضل ما يمكن. لكن إذا التوتر زاد، إنه أنا مثلا بعد اليوم كله إنه حكون متوترة، ما حقدم مثلا برزنتيشن بشكل صحيح، بالتالي حيكون توتر سلبي، حيؤثر على بقية وظائف اليومية، حيؤثر. طيب دكتورة، أضيف على سؤال نادين، يعني ما دام أنه التوتر بات مرض العصر، كيف يمكن أن ندرب عقلنا وجسمنا على التكيف والالتفاف على هذا المرض؟ البعض ينصح بالتنفس العميق، بالنوم، بالرياضة، يعني شو أبرز ممارسات يومية يمكن أن نتعود فيها مع التوتر؟ أول حاجة إحنا لازم نغير اسم الفقرة، إنه ما في شيء اسمه أتغلب على التوتر، في شيء إنه كيف أنا أعيش السلام الداخلي، أعمل عكس العقل اللاواعي، لازم إنه هو يعني يتبرمج على الشيء الأجمل.
كيف أنا أعمل السلام الداخلي؟ إنه أنا مثلا إنه هو أنت قلتي الحين التنفس والاسترخاء، إنه أنا مثلا عارفة كلمة الجوال، إنه نركز على الحاضر. الماضي انتهى والمستقبل غير موجود. انا حاليا في الفتره الحاليه انه انا اركز على المعطيات الموجوده، الماضي اتعلم منه، الحاضر لم ياتي. غير كذا انه انا ازور طبيب نفسي اذا كان عندي مشاكل متراكمه. غير كذا انه احيانا احنا عندنا الكره هذه اللي هي تقلل التوتر. احنا حتى كسايكولوجيست عندنا في العياده النفسيه. افرغ بالورقه، اتعرض للشمس، الشمس هذه يزيد هرمون الاكسوسين، هرمون السعادة. إنه أنا أعمل أحقق أهداف يومية. نعم. طيب نحن اليوم بدنا نركز بالحاضر عشان نحاول إنه نعيش بسلام داخلي زي ما حكيتي. طب اليوم الحاضر عم نواجه مراحل صعبة خلال سنتين والباقي لسه يعني أعظم، مش عارفينه فيما يتعلق بكورونا. هذا زاد كتير وفاقا من التوتر في العالم. كيف كمان نقدر نحكي في هذا الموضوع؟ هل نحن نضمن الغد؟ هل نحن نضمن الساعة الدقيقة القادمة؟ لا نضمن. أنا معطيات فقط الآن. غير كذا إنه التوتر هو شيء أحيانا يكون وهمي من الدماغ، إنه أنا حاليا لازم إنه أنا أنجز، لازم أعمل، بس أنا حاليا ما عندي المعطيات الحالية بالتالي. طيب بس دكتورة سؤال أخير، بعض الأكلات الصحية مثل الفايبرز أو الورقيات الخضراء يقال أنها تقلل من الكورتيزول والإنسولين وحتى السكري، وفي كمان روائح مثل اللافندر، بالفعل هل هي مفيدة؟ نعم صحيح. تؤثر على الدماغ، تؤثر على الجسم. غير كذا تعرض الشمس، القراءات، كل إنسان عنده مفاتيح صحة له. في ناس عندهم رياضة، في ناس عندهم قراءة. أنا أعرف شخصيتي بشكل صحيح وأعمل اللي هي طرق العلاج المناسبة لي بالتالي. شكرا جزيلا، كنت معنا في الاستوديو أمل عمر الحامد، الاختصاصية النفسية، نورتينا، شكرا جزيلا.